السلام عليكم. اذا في هذا الفيديو غادي نشوفوا ان شاء الله كوريكسيون ديال واحد الكونترول بالنسبه للترونكوما. اذا نبداو بليكزيرسيس 1. Alors l'exercice 1 elle est déterminée, la question de là déterminer moins l'infini 1 inter moins 3 5 l'intersection ديال هاد les deux intervalles. اذا الا بغينا نديرو l'intersection ديال les deux intervalles نريبريزونطيو بعدا les deux intervalles على واحد à droite gradué واحد لو روبير. دونك غير تقريبيا الوغ هنا كاينه 0 هنا غادي تكون 1 هنا غادي تكون باغ اكزومبل 5 هنا غادي تكون موان 3. دونك مثلا هنا اذا مثل الانترفال الاول ملي كنبغيو نديرو لانترسيكسيون كنستعملو دو كولور اللي هما ديفيرونت. اما ملي كنبغي ندير لونيون كنستعمل لا ميم كولور. دونك لا ميم كولور كنستعمل هنا باغون نستعمل دو كولور ديفيرونت. Alors, مثل l'intervalle moins l'infini حتى ل 1 اللي هو هاد l'intervalle هذا moins l'infini حتى ل 1. دونك يعني من moins l'infini حتى ل 1 يعني من هنا حتى ل 1. و مثل l'intervalle moins 3 5 كيف ما هو الشكل ديال l'intervalle هنا من الجهه هادي اوفير من الجهه هادي اوفير. alors moins 3 هي هادي moins 3 هنا حتى ل 5. دونك غندير بحال هكا وغادي نكولوري هاد لا بارتي هادي ندير الاول هاد لا بارتي من moins 3 حتى ل 5. Alors on remarque que l'intersection des deux couleurs كاينين في l'intervalle moins 3 1. يعني هاد الأحمر والخضر هاد لو روج و لو فير la partie coloriée par les deux couleurs كاينه ما بين moins 3 و 1. دونك شنو نقول دونك l'intersection هنا بعدا دونك l'intersection ديال moins l'infini 1 inter moins 3 5 égale هي البارتي كولوري par les deux couleurs اللي هي moins 3 حتى ل 1. وكيف ما هو الشكل الانترفال هنا moins 3 ouvert ولا moins 3 و 1 fermé. alors غندير 1 fermé. donc l'intersection ديال les deux intervalles هو هذا. بالنسبه لا دوزيام كيسيون نقدر نكتب دونك لا دوزيام كيسيون شنو نقدر ندير قال لك soit x appartenant من هاد r tel que qui vérifie هاد x plus 5 الفالور absolue ديالها inférieure ou égale 7. donc قال لك montrer que x appartient à l'intervalle moins 12 2. qu'est-ce qu'on va faire on a alors il suffit que نعرفوا واحد المساله هنا on a x plus 5 عارفين الفالور absolue ديال x plus 5 inférieure à 7. donc شنو غادي ندير donc إلا كان هاد الفالور absolue ديال x plus 5 inférieur 7 عارفين واحد بروبريتي كتقول لنا x plus 5 غادي يكون ما بين 7 و moins 7. دونك غادي يكون moins 7 خصنا نحيدو هاد 5 إذا غنرجعو جهة أخرى ترجع moins 5 مي x هنا 7 moins 5. شنو غتعطيني هنا غتعطيني 2 شنو غتعطيني هنا غتعطيني moins 12. Maintenant, il est qu'un x entre moins 12 et 2. نقولو donc x appartient à l'intervalle moins 12 2. هذا هو المعنى ديال x comprise ما بين moins 12 و 2. يعني x appartient à l'intervalle هذا. حنا جاوبنا على السؤال الثاني. بالنسبة للسؤال الثالث غيزيدو donc هاد ليكواسيون هادي valeur absolue de 2x moins 3 égale valeur absolue x plus 5. alors on a il est qu'un valeur absolue de 2x moins 3 égale valeur absolue de x plus 5. كنعرفو شنو كنديرو هنا دونك كنديرو واحد البروبريتي معروفه في لا فالور ابسولو كنديرو يا اما 2x moins 3 égale x plus 5 دونك هنا كندير ايكيفو ولا دونك يا اما 2x moins 3 égale x plus 5 ولا ou 2x moins 3 égale l'opposé ديال x plus 5 يعني moins x plus 5. دونك شنو غادي تعطينا هادي غادي تعطينا 2x moins x égale 5 هنا غتولي بلس 3 moins 3 رجعنا جهه اخرى. دونك كنكتبو لا ريزوليسيون عادي كيما مولفين كنديرو. الوغ هنا و ولا 2x moins 3 égale نفرق هنا moins x moins 5. faut faire attention هنا الموان كنديرها عليهم بجوج يعني خصني ندير لي بارونتيز. اذا قلنا عارفين هاد البروبريتي هادي الا كانت فالور ابسولو ديال a égale فالور ابسولو ديال b الوغ يا اما a égale b و a égale moins b. اذا كنعرفو هادي خصنا نكونو عارفينها هنا باش نجاوبو على هاد السؤال هاد لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون بحال هاد لي زيكواسيون بحال هادو. اذا وهنا البروبريتي اللي درنا هنا الا كانت
valeur absolue de A inférieure R positif. Alors, A comprise entre R ou moins R. Donc maintenant, on va trouver X. Alors, X est a 12 ou 2x plus x égale moins 5 plus 3, qui est égal à moins 2. Il est 3x égale moins 2, donc x égale moins 2 sur 3. Ou x égale 12. Au final, on va dire l'ensemble des solutions. Donc, je vais dire donc S, il y a l'ensemble des solutions. S, je vais les solutions, moins 2 sur 3 ou 12. Là, l'ordre n'est pas important les accolades, entre les accolades. Alors, on a les solutions. Il y a deux solutions pour l'équation. Monsieur. Quatrième question. Alors, quatrième question, on x ou y appartiennent à l'intervalle moins 1, 1. On a quand x, y appartiennent à l'intervalle x comprise entre moins 1 et 1 strict, ou y entre moins 1 et 1 strict. Alors, compris entre 1 moins 1 strict. Montrons que, elle est la question, montrons que, x plus y, elle a 1 plus xy comprise entre 1 et moins 1. Je vais dire là, montrons d'abord que نبين الطرف الاول ملي كيكون عندي شي حاجه بحال هكا ممكن نبين كل طرف بوحدو ممكن نخدم هكاك بلونكادرومون ولكن لونكادرومون ما يعطينيش الا طلقت من هنا اكس اونتر موان 1 و 1 و y اونتر موان 1 و 1 وحاولت نكادري لونكادرومون ما غاديش يعطيني وهادي قلتها لكم ملي كيكون عندنا اكس في المقام وفي البسط كيكون مشكل في لونكادرومون غالبا كيكون مشكل في لونكادرومون الوغ من هنا من الاحسن نخدمو كل طرف بوحدو مونطرون كو اكس بلس y sur 1 plus xy supérieur moins 1. Et pour cela, bien sûr, on fait la différence. Alors qu'on dit x plus y sur 1 plus xy moins 1. Alors, il a montrer a supérieur à b, on peut montrer que a moins b positif. Donc, le كبير ناقص صغير دائما كبير ناقص صغير positif. أو إلا درنا الصغير ناقص كبير négatif. Donc, هذه الطريقة اللي المؤلفين تيديروها من الإعدادي. Donc, il y a la différence. ونشوفوا في الآخر لو سين بطبيعة الحال. Donc x plus y, alors il se fait هنا واحد مقامات x plus y, هنا 1 plus xy, هنا moins 1 غتولي plus 1, هنا égal, donc واحد مقامات 1 plus xy, هنا x plus y plus 1 plus xy. وهنا donc باينة الفكرة, donc إلا جبنا x مع 1 و جبنا y plus xy, هنا 1 plus xy, غادي تعطيني هذه اللي فوق x plus 1 plus وهنا إلا فاكتوريزيت y غيبقى لي y 1 plus x وكنلاحظ عندي une factorisation. علاش بعدا ما حبستش هنا لان حتى هنا مازال صعيب شويه الحل ندير لو سين دونك الاحسن حتى فاكتوريزي غيجينا لو سين ساهل حيت لو سين كنعرفو الا كان عندنا فاكتوريزاسيون كنشوفو كل تيرم بوحدو. الوغ سي اون فاكتوريز هنا باغ x بلس 1 غادي يبقى لي هنا 1 وهنا الا عملت x بلس 1 ولا 1 بلس x غيبقى لي y. الوغ فاكتوريزاسيون عطاتنا بحال هكا. D'abord, il suffit de voir le signe. On a, on a x, y appartenant à l'intervalle moins 1, 1. Donc, je vais dire qu'on a x entre 1 moins 1 ou y entre 1 moins 1. Alors, on va encadrer هذا وهادو كاملين. نحاول encadrer هذا وهذا والمقام. شنو غادي ندير دونك هنا الا بغيت نكادري x fois y من الاحسن ندير الفالور ابسولو ديال x غتولي صغار من 1 هادي عرفنا بروبريتي دونك الا كان x entre moins 1 و 1 كنديرو الفالور ابسولو صغار من 1 الا كان او ايكال او ايكال كنديرو او ايكال et الفالور ابسولو ديال y inférieur 1 دونك الفالور ابسولو ديال x inférieur 1 هنا الفالور ابسولو ديال y inférieur 1 دونك الفالور ابسولو ديال x y غتكون inférieur 1 اذا درنا البرودوي ديالهم c'est-à-dire x y ما بين 1 و moins 1 اذا شنو درنا فالور ابسولو هنا فالور ابسولو هنا من بعد درنا برودوي ديالهم طاني x y ملي كدير برودوي ديال هادي مع هادي فالور ابسولو في الفالور ابسولو هي الفالور ابسولو ديال x y inférieur 1
ou d'abord il y a la valeur de x, y inférieur à 1, donc x, y, on compresse entre 1 moins 1. Donc, حنا بغينا هادي درنا نزيدو واحد هنا، زدنا واحد هنا 1 بلس x y، نزيد واحد هنا غتولي غتولي كبر من 0 غتولي صغر من 2، نزيد 1 في كل تيرم. أنا اللي كيهمني هو واش بوزيتيف، دونك لقيت هنا بوزيتيف، دونك المقام لقيناه بوزيتيف و ستريكت من طبيعة الحال، أصلا المقام خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف دائما. بالنسبة للبسط et on a alors بالنسبة للبسط x supérieur moins 1 y supérieur moins 1 donc إلا زدنا 1 باينة الفكرة، هنا عندنا x supérieur à moins 1 و y supérieur moins 1، إلا زدنا هنا 1 و هنا 1 غادي يولي عندي donc x plus 1 غيولي عندي supérieur à 0 y plus 1 supérieur à 0. Deuxième résultat, troisième résultat, le premier résultat. Alors, donc de 1 et 2 et 3, de 1 et 2 et 3, on déduit que la fraction كاملة اللي عندي هنا، alors إلا كنا بينا هذا بوزيتيف بينا هذا بوزيتيف هذا بوزيتيف، donc كلشي غادي يكون بوزيتيف. هادي ضربنا بوزيتيف بوزيتيف غيعطينا بوزيتيف، قسمنا على بوزيتيف غيبقى بوزيتيف. alors 1 plus x y غادي يكون عندنا هادشي كامل بوزيتيف، دو غادي يكون عندنا لا ديفيرونس اللي درنا، هادشي اللي درنا بوزيتيف، يعني يكون عندنا x plus y على x ولا لا 1 plus x y غتكون عندنا supérieur moins 1. احنا بينا الطرف الأول، يعني بينا بأن x plus y على 1 plus x y supérieur moins 1. دابا مازاليناش الجهة ديال 1. montrons que x plus y sur 1 plus x y inférieur à 1. نفس الطريقة on a نديرو لا ديفيرونس، on a x plus y على 1 plus x y moins 1 égal نديرو لا ديفيرونس، مثلا درنا هنا كبير ناقص صغير، خاصنا في الاخر نلقاوه نيجاتيف، حيت درنا باردون صغير ناقص كبير دونك خصو يكون نيجاتيف. إذا واحد المقامات هنا x y على 1 plus x y، هنا موان تبقى لي 1 plus x y عطيني x plus y moins 1 moins x y على 1 plus x y إيكال، دونك هنا غندير نفس الفكرة ديال اللي درنا في الأول، x غنجيب x y مع موان x y ولا نجيب x مع moins 1، دونك نفس الفكرة واخا، دونك نفس الفكرة x moins 1 plus y moins x y بقالنا 1 plus x y، هنا غتعطيني x moins 1 عملنا ب x moins 1 شنو غادي يبقى لي هنا إلا عملت ب y يبقى لي 1 moins x على 1 plus x y. إذا شنو غادي ندير هنا، هادي نعملو ب x moins 1، هنا إلا بغيت هنا عندي x moins 1 وهنا عندي 1 moins x، كنعرفو إلا قلبنا هادو غندير موان y x moins 1 ونقلب هادي اللي بغيت x y. نكمل دابا شنو غادي ندير، شنو غادي ندير دابا، دونك إيكال نزيد نفاكتوريزي ب x moins 1 غتبقى لي هنا 1 هنا غيبقى لي موان y على 1 plus x y. et on a المقام كنا درناه في الأول بوزيتيف 1 plus x y supérieur ستريكت 0 كنا درناها في الأول، et هنا x moins 1 يكون بوزيتيف، علاش؟ لأن باردون نيجاتيف، علاش؟ لأن عندنا x صغر من 1 دونك غيكون عندنا x moins 1 نيجاتيف، هذا الثاني ريزولتا. et y هنا 1 moins y عندي y صغر من 1 دونك إلا درتي الكبير ناقص صغير هنا عندك y صغر من 1 عندك y صغر من 1 دونك إلا درتي العدد الكبير ناقص صغير غيكون بوزيتيف، دونك جوج بوزيتيف وواحد نيجاتيف، دونك لا فراكسيون كيفاش غتكون، دونك x moins 1 هاد لا فراكسيون هادي اللي درنا هنا فاكتور 1 moins y على 1 plus x y، هادشي كامل غيكون نيجاتيف، دو إلا كانت نيجاتيف حنا قلنا قبيله درنا
ندير لنا الكبير العدد الصغير ناقص كبير. اذا الا لقينا نيجاتيف غادي نقولوا دونك اكس بلس ايكغيك على ان بلس اكس ايكغيك. حنا بيناها صغر من ان، وحنا بينا هادي وهادي هي ثاني ريزولطا مهم. دونك هادو الريزولطا الاول اللي كنت درتو هنا نسميه ان، اولا نسميه ايطوال، بعدا نسميه دو زيطوال. دونك de étoiles et deux étoiles, on a, donc x plus y, elle a 1 plus xy entre 1 et moins 1. Alors, d'abord, ce اللي كان فيه شي شويه ديال الخدمه، دونك كياخد شي شويه ديال الوقت. Maintenant, on passe à la deuxième partie ou le deuxième exercice. Donc, dans le deuxième exercice, on a exercice 2, on a les polynômes. Donc, fait l'exercice, on a la première question, donc on a p de x, on a p de x, il y a 2x cube plus 7x au carré moins 7x moins 30. Donc, la première question, allez, la première partie. La première question, on va montrer que 2 est une racine de p de x, puis effectuer la division pluvienne de p de x sur x moins 2. On a, alors pour montrer que 2 est une racine, il suffit on a p de 2 égale 2 fois 2 à la puissance 3 plus 7 fois 2 au carré moins 7 fois 2 moins 30. هنا ممكن نزيد نحسب هادي ندير 2 fois 8 plus أو نحسب ليتهم كاملين دونك لا 7 fois 4 نزيد غير واحد السطر بحال هكا باش نبين راسي راني كنحسب. دونك في الاخر ندير كالكولاتريس وندير زيرو نتاكد ان الحساب هذا راه بطبيعه الحال الاستاذ كيشوف هنا واش غلطتي ولا ما غلطتيش، يعني خصك يكون شي صحيح. انا درتي زيرو تكتب دونك 2 est une racine de p de x. دابا لا ديفيزيون اوكليديان. الوغ نشدو هاد البولينوم وغادي نقسمو. دونك غنشدو لو بولينوم 3 2x 3 plus 7x au carré moins 7x moins 30 ونقسمو على x moins 2. دونك إلا درنا لا ديفيزيون اوكليديان قلنا تنشدو لو بروميير تيرم كنقسمو على x، قسمنا على x فقط الأس كنقص منو واحد يعني كندير 2x au carré. من بعد كندير برودوي كنقلب هنا لو سين. دونك 2x au carré fois 2 ضربنا في x عاوتاني كيتزاد واحد الأس كيولي 2x 3 وكنقلبو لو سين. 2x au carré في moins 2 عطينا moins 4x au carré ونقلب لو سين plus 4x au carré. وندير هنا لا سوم، دائما كندير هنا لا سوم. دونك لا ديفيزيون كليديان كاينين جوج طرق، يا اما مكنقلبش لو سين وكندير موان، يا اما كنقلب لو سين وكندير السوم. إذا هنا يعطينا زيرو وهذا غيعطينا بلس 11x au carré هنا موان 7x موان 30. دونك هادشي تينحطو كنديرو لا سوم ديال هاد البولينوم مع هاد البولينوم هذا. D'abord 11x au carré, on le divise sur x, on a 11x. كنا دائما ملي كنقسمو هذا على هذا فقط كنقصو واحد من الأس. وتاني نضربو 11x fois x عطينا 11x au carré ونقلبو لو سين. 11x fois moins 2 moins 22 نقسمو لو سين نقلبو لو سين alors moins plus 22x. قلنا كنضربو 11x في moins 2 عطينا moins 22x ولكن حنا كنرجعوها plus 22x قلنا كنقلبو لو سين plus هذا كيتحسب مع هذا دونك كيعطينا زيرو وهذا مع هذا كيعطينا 15x moins 30. قسمو maintenant 15x على x غتعطينا بلس 15. إلا ما كانش شي تيرم كيتحسب مع أي تيرم ما كنحسبوهمش كنهبطوهم ديريكت، ولكن هنا هذا كيتحسب مع هذا كيتحسب مع هذا. دونك هنا قسمنا 15x على x عطينا 15 ونديرو برودوي. الوغ 15 fois x عطينا هي 15 x ونقلبو لو سين هي moins 15x. 15 fois moins 2 هي moins 30 ونقلبو لو سين هي plus 30. هنا بيان سور خصنا نلقاو زيرو لأن 2 est une racine. دونك إلا قسمنا على x moins 2 خاصو يكون لو ريست زيرو، يعني كنقولو x moins 2 ديفيزي هاد البولينوم أو هاد البولينوم ديفيزيبل باغ x moins 2. دونك إلا كان 2 راسين أصلا هاد لو ريست هذا راه هو بي ديال 2، يعني لو ريست هو زيرو. دونك هنا عندنا بي ديال 2 زيرو دونك ريست هو زيرو. مزيان. ولكن في الاخر خصني نكتب ضروري هادي حيت هادي الاخر اللي غنكتب الريزولطا هي لا ديفيزيون كليديان. دونك ضروري خصني نكتبها هاد 2x 3 اولا بي دو اكس هادي هي بي دو اكس هادي حيت هادي هي بي دو اكس. بي دو اكس ايكال x موان 2 هاد x موان 2 مضروبه في 2x au carré بلس 11x بلس 15 بلس لو ريست هو زيرو. كتب هادي.
On passe maintenant à la deuxième question. La deuxième question, déduire ou montrer que x plus 3 divise le polynôme. هنا كاين جوج طرق باش نبينو هنا x plus 3 divise هاد لو polynôme. soit نديرو لا division euclidienne كيما درنا هنا, soit نبينو بان moins 3 racine. قلنا كاينه واحد القاعده انا نكتبها هنا, الا كان x moins alpha en général divise واحد p de x, هذا عندنا نفس المعنى بان p ديال alpha égale 0, دي équivaut p ديال alpha égale 0 ou لا alpha racine. اذا هذا خصنا نكونوا عارفين هادشي. حنا دونك مانتنون هنا في هاد لا كيسيون قال لك montrer que x plus 3 divise داك لو polynôme 2x au carré plus 11x plus 15. والسؤال اللي من بعد قال لك ديدوير لا فاكتوريزاسيون. دونك الا قال لك لا فاكتوريزاسيون الاحسن هنا ندير لا ديفيزيون كليديان. دوزيام كيسيون نديرو لا ديفيزيون كليديان ونلقاو لو ريست هو زيرو, حيت اصلا هنا سكوند دوغري ساهله نديرو لا ديفيزيون كليديان. اون اولا نعوض هنا بموان 3, الا كان بليس 3 نعوض هنا موان 3 نلقى في الاخر زيرو, حتى هي طريقه. الا درنا لا ديفيزيون كليديان x au carré 2x au carré plus 11x plus 15 sur هنا x plus 3 شنو غادي تعطيني؟ نقسمو 2x au carré على x عطينا 2x, قلنا كنقصو واحد من الأس هنا, عاوتاني نعاودو نديرو برودوي عطينا 2x au carré نديرو موان 2x au carré plus 3 هي plus 6x ولكن 6x ولكن نقلبو نديرو الموان. هادي مع لي يعطيك 0, هادي مع لي يعطيك 5x, حيت 11 موان 6 هنا اللي متيعرفش يحسب يدير الكالكولاتريس, استعمل الكالكولاتريس. ولكن من الأحسن تعلمو الحساب راه ضروري, لأن من الأحسن تعلمو كالكول مونطال. هنا 11 موان 6 غتعطينا 15, وهنا الكوفيسيون كنخليه هو x, اولا هاد اللي مع x كنخليه هو اللي مع تاع هذا كنخليه هو x, ونهبطو هاد 15. دونك كنديرو لا سوم, قلنا لا سوم هادي 0, لا سوم هادي 5x هادي 15, ما عندها معاش تجمع نحطها بوحدها. 5x sur x هي 5, هنا عطينا 5x نقلبو لو سين هي موان 5x, هنا 5 fois 3 هي 15 ونقلبو لو سين هو موان, هادي عطينا 0 هادي عطينا 0. دونك 2x au carré plus 11x plus 15 غتكون كتساوي لينا هي هادي في هادي بلس لو ريست, هي x plus 3 x plus 3 هي x plus 3 fois 2x plus 5. نقولو دونك x plus 3 ديفيز. الوغ الا كان هنا لو ريست هو 0 كتكون ديفيز, او الا استطعنا نعملو هاد لو بولينوم على شكل x plus 3 فواحد لو بولينوم, يعني مكاينش لو ريست, الوغ كنقولو هاد x plus 3 كنقولو ديفيز هاد لو بولينوم. حتى 2x plus 5 كنقولو ديفيز هاد لو بولينوم, حيت هاد لو بولينوم كيتكتب على شكل جداء ديال هاد لي دو بولينوم. دونك هاد x plus 3 ديفيز هاد لو بولينوم, وحتى 2x plus 5 تا هو ديفيز هاد لو بولينوم. شنو نقول هنا ديفيز 2x plus 11x plus 15. Troisième question, déduire une factorisation de p de x. Alors, on a, كنا لقينا في الأول, نلاحظوا الأسئلة متسلسلين. كنا لقينا في الأول p de x, لقيناها هي x moins 2 فاكتور هذا البولينوم هذا, فاكتور لو ميم بولينوم اللي عطاونا هنا. دونك اشنو كنا لقينا في السؤال الأول؟ كنا لقينا p de x égale x moins 2 فاكتور 2x au carré plus 11x plus 5 plus 15. وهذا البولينوم هذا نفسه هما اللي طرحوا علينا في السؤال هنا, قال لك مونطري كو x plus 3 ديفيز هذا البولينوم, هو نفسه اللي كنا لقيناه هنا. دونك شنو غادي نديرو؟ p de x لقينا التعميل ديالو في الاول هو هذا, هو 2x au carré plus 11x plus 15. alors كنا لقينا p de x هي x moins 2 فاكتور 2x au carré plus 11x plus 15. اي هذا لقينا لا فاكتوريزاسيون ديالو. الا كنتي خدمتي لي طريقه الغاسين خصك ضروري تزيد دير لا ديفيزيون كليديان باش تلقى لا فاكتوريزاسيون ديالها. لقينا هو x plus 3 فاكتور, ها حنا كنا كتبناه هنا فاكتور 2x plus 5 دو p de x غتكون هي هذه, غتكون هي x moins 2, وهنا نعوض هذا البولينوم. دونك غيكون هو x plus 3 فاكتور 2x plus 5. الوغ هو هذا البولينوم p de x غيكون هو هذا, وهادو البولينوم دو بروميي دوغري, وداكشي اللي طلبوا منا هنا في لا كيسيون. لاحظوا معايا في لا كيسيون قال لي
déduire une factorisation de P de X en produit de polynômes de premier degré. Maintenant, بالنسبة l'exercice أو la partie الثانية سينا البارتي الأولى الأسئلة كانوا متسلسلين دونك سينا البارتي هادي هاد لابارتي هادي. دابا لا كيسيون الأولى في l'exercice 2 هادو دو كيسيون اللي هما indépendantes. Alors, la première question montrait que x moins 1 divise x à la puissance 2020 moins 22x au carré plus 11 et 22. إذا هنا واحد المعلومة مهمة ميمكنش نديرو لا ديفيزيون أوكليديان صعيبة، المهم كيما كان الحل صعيبة حيت عندي x هنا أس 2020 ناقص x أس 2020 باش نقسمو على x موان 1 ماشي ساهل، يعني لي بويسونس كبيرة نبقاو نقسمو حتى نوصل لواحد راه ميمكنش. إلا كانت شي ديفيزيون أوكليديان شي كا بارتيكولي باين الوغ دون سو كا هذا شي شويه صعب ميمكنش. دونك شنو غادي نديرو فكره واحده اخرى اللي كنا كنعرفو ملي كنقولو x موان الفا ديفيزي هاد لو بولينوم ça veut dire alpha racine de le polynôme. Ça veut dire encore une autre fois alpha, si on place alpha dans ce polynôme alors on obtient 0 في الاخر. دونك هنا داكشي اللي غادي نديرو غنقولو ديريكتومون لا ريبونس ساهله اون غنجيو نعوضو بواحد. هنا لو كان x بلس 3 كنا غنعوضو موان 3 لان القاعده فيها هي هذه. نعاود نكتبها مره اخرى. دونك العلاقه هي هذه كتقول لك الا كان x موان الفا ديفيز بي دو x هذا عندنا نفس المعنى ايكيفو بي ديال الفا ايكال 0. الوغ الا كان هنا بلوس انا خصني نحسب موان الفا يعني الا كان x زائد 3 خصني نرجع x موان 3 يعني نحسب بي ديال موان 3. اذا نجاوب على هذا السؤال هذا شنو غادي نقول اون غادي ديريكتومون نعوض 1 اون 1 à la puissance 2020 moins 22 fois 1 au carré plus 21 à la puissance 2020 كيعطينا هو 1. رد البال هنا الا كان موان خصك تشوف واش بويسونس امبير ولا بير. الوغ هنا كتعطينا موان 22 بلس 21 وهادي في الاخر كتساوي 0. دونك 1 est une racine de P de une racine de le polynôme, racine de x à la puissance 2020, racine de x à la puissance 2020 de polynôme هذا اللي عندي هنا moins 22x au carré plus 21. Donc x moins 1 divise x à la puissance 2020 moins 22x au carré plus 21. احنا جاوبنا على هذا السؤال هذا. إذا غادي يكون 1 راسين يعني x moins 1 ديفيز إلا كانت 3 راسين x moins 3 ديفيز هاد البولينوم. إلا كان x إلا كان 5 راسين دونك x moins 5 ديفيز هاد البولينوم. La deuxième question حتى هي سهلة. Déterminer le reste de la division euclidienne de h de x. h de x هي هادي غادي نديرو la division euclidienne sur x plus 3. إذا هنا d'après la division euclidienne شنو عطينا؟ إلا دابا مثلا درنا la division euclidienne d'après la division هاد السؤال تيبان شويه صعيب ولكن الا فهمتيه راه ساهل. d'après la division euclidienne il existe كاين واحد دو polynômes. il existe un polynôme k de x مثلا et un réel alpha tel que هاد h de x غتكون تتساوي لينا هي حيت كنديرو لا ديفيزيون اوكليديان على x plus 3 يعني h de x غتكون هي x plus 3 فاكتور k de x plus alpha. ملي جبتها من لا ديفيزيون اوكليديان حيت الا شديتي h de x وقسمتيها على x plus 3 غيكون واحد الخارج غادي نسميوه هو k de x وغيكون واحد لو ريست هو عدد. دائما لو ريست كيكون عدد حيت كنقسمو على بولينوم بروميي دوغري وحنا اصلا هادشي اللي عندنا في البروغرام. اذا k de x الا قسمتي اولا h de x الا قسمتي على x plus 3 غيبقى واحد الخارج غنسميوه هو k de x واحد لو ريست هو الفا نسميهم بحال هكا. هادي بلا ما نكتبوها حنا هادي فاهمينها. لا ديفيزيون euclidienne كتعطينا هي هادي. دونك d'après la division euclidienne il existe un polynôme k de x et un réel alpha tel que. دونك هنا شنو غنقول؟ دونك غنعوض موان 3. داكشي شكون كنقول لكم انا قبل بان لو ريست هو داك ملي كنحسبوا الا قلت لك مثلا ديتيرميني لو ريست راه كاين اللي يجي يجاوب ديريكت غير هو ما نقبلش لا ريبونس لان ما دايرش في البروغرام في الكور ما دايرش هادشي هذا. ديتيرميني لو ريست دو لا ديفيزيون اوكليديان دو h de x على x plus 3 بحال بغيتي تبين ديك موان 3 غاسين غير هو ما تكونش غاس ما يكونش زيرو يعني غتشد هاد x plus 3 راه هي x موان 3 غتعوض موان 3 هنا واللي لقيتيه هو لو ريست. دونك هنا شنو غنديرو هنا حنا بحال بينا الا عوضنا دابا موان 3 هنا شنو غادي يبقى؟ موان 3
plus 3 في كا ديال موان 3 بلس الفا. هذا الشيء كامل غيمشي غيبقى لنا غير الفا، يعني يبقى لنا اش ديال موان 3 ونعوضو هنا في اش باش نلقاو موان 3. موان 3 بلس 2 au carré عوضنا في اش دو اكس باردون لا بويسونس 2021 بلس 5 غنضربها في موان 3 بلس 13. الوغ شنو غتكون عندنا هادي هي موان 1 لا بويسونس 2021 5 فوا موان 3 غتعطينا موان 15 بلس 13 ايكال الفا. علاش شنو هو الفا؟ الفا هو لو ريست، هو هذا اللي كنقلبوا عليه. نعوضو هنا نحسبو تنلقاو لو ريست. هنا موان 1 حيت بويسونس امبير غتبقى موان 1 موان 15 بلس 13 ايكال الفا، يعني الفا غتكون هي موان 3 الا حسبنا هادشي كامل هي موان 3. نكتبو دونك لو ريست هو موان 3. دونك لو ريست اي موان 3. دونك سالينا هذا ليكزيرسيس هذا. ميرسي دو فوتر اتونسيون، ونتلاقاو ان شاء الله في واحد التمرين اخر من هذا الكونترول نفسه.